السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أصدقائي وأحباب مشاهدي ومتابعي قناة دكتوراه محمد عبده على الحب دائما نلتقي بفضل الله تعالى. الحقيقة السحاب كلنا ممكن نرسمه ونقدر نرسمه إن شاء الله، ولكن بيختلف من شخص لشخص حسب الدقة وحسب مدى عينه شايف السحابة ازاي. يعني حضراتكم النهاردة إن شاء الله هنتكلم في تفاصيل جديدة جدا وطريقة جديدة جدا لرسم السحاب بالفرشاة بهذا الشكل الواقعي اللي حضرتك شايفه. يعني ان شاء الله تستمر معنا في الفيديو للنهاية علشان في معلومات جديدة هنتكلم فيها، وازاي نشتغل السحاب بالفرشاة. هنتكلم في كل شيء بالتفصيل، ولكن بداية نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة للعالمين. وبطلب من حضراتكم لايك اسفل الفيديو دعما لنا كي نستمر، واشتراك في القناه لو حضرتك اول مره تزورنا في القناه. يسعدني اشتراك حضرتك في القناه وتفعيلك لزر الجرس حتى يصلك كل جديد. ان شاء الله نتكلم في الخطوات واحده واحده، فحاول بقدر الامكان تركز في الشرح وعينك على حركه الفرشه. طبعا في الجزء اللي فوق خالص في اعلى اللوحه بنضيف سنه احمر على الازرق علشان يعطينا درجه الموف اللي هي منها هنبدا ناخد ونوزع في باقي اللوحة الأسفل، يعني التلت اللي فوق. أو لو احنا بنرسم اللوحة كلها مساحة السماء، فأنت بتبدأ من أعلى وبتبدأ تاخد من اللون الأزرق المضاف عليه سنة أحمر علشان يقلب معاك بالموف بهذا الشكل. بيكون موف لكن مايل للأزرق أكتر منه موف، علشان كده الأحمر اللي انت بتضيفه بيكون قليل جدا. مع سنة ابيض بتبدأ تفتح كل ما بننزل لتحت. واحدة واحدة هنقول بنشتغل ازاي في كل مرحلة. دي المرحلة الاولى اهي، وفي كل مرحلة بنبدأ نزود سنة ابيض بسيط زي ما حضرتك شايف اهو. بنقلب بقى الدرجة الغامقة لما بتضيف عليها سنة ابيض او ابيض قليل من الابيض بتبدأ تقلب تفتح معاك سنة، وفي كل الاتجاهات. يعني انا هنا الملحوظة اللي انا عايز اكد عليها، حركة ايدك بالفرشاة بتكون في كل الاتجاهات. لاحظ هنا رأسي اهو، هنا رأسي، هنا افقي، وبتاخد هنا بزاوية، ومرة افقي ومرة رأسي. انا عايزك تروح وتيجي مع اللون بحيث ان اللون كله يمتزج مع بعضه ويديك شكل ضبابي كده اهو. وهنا بقى ابدا افضي الفرشه من اللون اللي فيها في قطعه قماش كده. تفضي الفرشه وتبدا تعمل مزج للالوان وتخلي ايدك خفيفه، وشعر الفرشه يا دوبك يكون لامس اللوحه بتاعتك خفيف خالص. ايدك طايره هنا بقى، ايدك كده خفيفه خالص، ايدك طايره لفوق بحيث شعر الفرشه يا دوبك بيلمس اللوحه بس. فبتبدا تاخد من الغامق للفاتح ومن الفاتح للغامق وكله يمتزج مع بعضه بهذا الشكل. هيديك شكل ضبابي جميل جدا. واحد هيسألني يقول لي طب ما احنا كلنا بنعمل كده. اقول له لا، خلي بالك، في ناس كتير بترمي الوان وما بتهتمش بقصة تسييح اللون. هو هنا لما بتسأل ازاي امزج الالوان وادمج الالوان، ما هو ده اللي انا بعمله لما بفضل فرشة كده من الالوان اللي فيها. ده هنا انا بشتغل على ان اعمل دمج للالوان اكتر. ضفنا ابيض اهو في المرحلة اللي بعدها، واجي في المساحة اللي هي من اسفل وابدأ من اسفل لاعلى بهذا الشكل. وزي ما قلت لك الفرشة تكون حركة الفرشة في كل الاتجاهات. يعني اهو انت لو ركزت في مسكة الفرشة، انا ماسك الفرشة بطريقة قد تكون بالنسبة لك طريقة عجيبة او غريبة. يعني انا ماسك الفرشة من اعلى حتة في الفرشة، وبحرك الفرشة لفوق وبالعرض، واطلع وانزل وامزج الالوان مع بعضها واحدة واحدة زي ما حضرتك شايف اهو، لحد ما كمية اللون اللي انا فتحتها بدرجة ابيض يعني ايه خلاص تنتهي معايا، وازود ابيض تاني على نفس اللون اللي في الفرشة. والمساحة الاخيرة بناخدها كلها بشكل افقي. ده عند ما بتبدأ انت بقى تنتهي من المساحة اللي انت محددها للسماء، بتبدأ تشتغل بشكل عرض كده اهو. نزود ابيض و نعمل نقلب كويس فاللون بيفتح معاك.
هنا بقى اللي هو عند خط الافق تحت خالص في السماء من اسفل، بتبدأ تشتغل بشكل افقي. وبعد كده بتجيب الفرشاة بنفس لونها وتحطها في المية وتقلبها قلبتين كده في اللون، وتبدأ اهو بالمية كده. دي مية، خلي بالك، وده الجديد. الفرشة هنا طايرة، الفرشة هنا يا دوبك بتلحق بس اللوحة بتاعتك. طبعا هي مشبعة باللون، وانت بتضيف عليها قليل من الماء، تحطها في المية كده وتطلعها، تفضيها برضو من المية، ما تروحش بالمية على طول على اللوحة او على الجدار. وتعمل بحركة دورانية كده يعني حتة مزج للألوان، ولكن بشكل دائري زي كده اهو. طبعا الناس اللي مركزة هتبدأ تلاحظ عينك شايفة ايه، شايفة مناطق غامقة ومناطق فاتحة، وهو ده المطلوب. هو ده المطلوب في الأرضية اللي انت لسه هتشتغل عليها السحاب. دي الأرضية، دي الخلفية اللي انت هتشتغل عليها السحاب. دي مساحة السماء نفسها بدون سحاب خالص. الظل والضوء واضح في السماء اهو. وتعالوا بقى لما نشتغل السحاب هنشتغله بطريقة يعني برضو طريقة جديدة. لان انا هنا هركز على ان اجيب اللون اللي داخل السحابة. يعني اللون اللي داخل السحابة يجي ازاي؟ اهو لون احمر، خلي بالك هنا، دي مرحلة مهمة جدا. واضيف عليه ازرق، هيبدأ يقلب معاك بموف غامق، لان الاحمر والازرق قد بعض تقريبا، او الاحمر يزيد شوية. اه بدأ اللون الموف يظهر قدامك، فبتبدأ تخطط خطوط كده. الخطوط دي هي الضبابة او اللون الغامق اللي داخل السحابة. ازاي هيجي؟ اجيب الفرشة بعد ما فضيتها من اللون ونشفتها، ابدأ اعمل بيها مزج كده بالشكل ده. ده دمج اهو، دمج هنا. فبتبدأ تظهر معاك زي بقعة كده. البقعة دي هي اصل السحابة. انا قربت لك الكاميرا اهي، عشان كده الالوان يعني فرقت سنة، علشان الامور تبدأ ظاهرة قدامك. عملت شكل ضبابي من اللون الموف مع الازرق، وهبدأ بقى اوزع اماكن التكتلات بتاع السحابة. خلي بالك كل الابيض اللي انت حطيته ده هيبدأ يختفي في اول مرحلة. ازاي؟ اجيب المشط الكبير او مشط الدمج او فرشة الدمج، وابدأ اخد من الابيض كده واروح على الموف خفيف اهو. ركز ركز في المنطقة دي. المنطقة دي مهمة جدا، دي بدايات ظهور السحابة بشكلها الطبيعي وشكلها اللي هو اللون بتاعها الواقعي اهو. امسح، اجيب بقى فرشة جديدة خالص وامسحها كده بالمية، يعني لو فيها اي لون ولا حاجة تكون نظيفة معاك. وابدأ انور القمة بتاعت السحابة واحدة واحدة. ازاي بقى؟ انا هنا باللون الابيض مش هدخل على المنطقة اللي انا كنت شغال فيها، ده انا هلف حواليها. يعني المنطقة اللي انت كنت شغال فيها كأنك شغال برضو بألوان الزيت، لسه ما نشفتش معاك، فانت بتبدأ تروح بالابيض من بعيد حوالين على حدود السحابة كده، وتبدأ الابيض ده تاخده بضربات سريعة وضربات خفيفة للداخل لحد ما اللون الابيض يبدأ يخف معاك في الفرشة. هو ده الكلام اللي انا بأكد عليه. لما تيجي تشتغل السحاب بالفرشة لاحظ دي الابيض ده تبدأ تاخد منه كده للداخل خفيف واحدة واحدة. ما بنروحش للعمق على طول، لا، كل مرة ازود من فوق خالص، من فوق السحابة ازود ابيض اهو. شوف انا رحت بعيد فين، رحت بعيد خالص اهو، وبدأت اخد ابيض على الفرشة وادخل بيه لجوه، ادخل بيه للداخل لعمق السحابة. فبيبدأ يختفي ليه؟ لانه بيمتزج مع الالوان الغامقة اللي جوه اهو. ركز. ناس بتقول يعني احنا شغلنا السحاب كتير، شغلناه كتير، لكن في كل مرة بنقول على ايه؟ على سر كده من اسرار الصنعة او من اسرار المهنة. الفرشة هنا مشبعة باللون الابيض، ولكن بيختلط مع الارضيات اللي عندك، فبيبدأ يديك اللون جسم السحابة بيتشكل معاك بشكل طبيعي جدا اهو.
نسيب المنطقة اللي على الشمال ونروح نوزع كمان شوية على اليمين اهو، على اليمين اهو. عينك على المنطقة اللي هي فيها اللون الموف، ما زلت انت محافظ عليها. تعالى بقى كده نروح نفرق بين السحابة دي والسحابة دي اهو، بسنة ابيض خفيفة، والابيض ده نفسه بتبدأ تاخد منه وتدخل توزع جوه السحابة اهو. خلي بالك كل لمسة هنا بتفرق معاك واحدة واحدة. طبعا بالنسبة للشباب لما بيجي يشغل مساحة السحاب بتفرق معاه كتير قوي ان السحاب يعني ايه انه ينجح في المنطقة دي. لو نجح في المنطقة دي باقي المنظر الطبيعي بيبقى سهل عليه جدا. نزلنا لتحت اهو، دي سحابة في المقدمة هنا من ناحية اليمين، بدأنا نأسس ليها سنة خفيفة. بص، احط شعرة ابيض يا دوبك وابدأ اخد منها كده ايه، واروح ضربات خفيفة. كل ما بتنزل لتحت او للعمق كل ما اللون الابيض بيخف في الفرشة وبيبقى واقع. تعال ننور بقى السحابة من على الشمال. خلي بالك الضوء كله هنا ايه، مصدر الضوء او الشمس جاي من على الشمال، فهنا بقى هتبدأ تدي اضاءة قوية جدا اهو. قربت لك الكاميرا وعيش بقى مع جو السحاب كده. وسبحان الخلاق العظيم، في السحاب فيه متعة وفيه احساس وفيه جمال وروحانيات وايمانيات عالية جدا اه. شوف اللون ابيض صريح وعلى قمة السحابة هنا، والسحابة هنا بدأ يظهر فيها الشمس جامد، بدأت الشمس تظهر، ضوء شعاع الشمس بدأ يظهر في السحابة بشكل قوي جدا اهو. ليه؟ لانك انت دي اقرب مناطق معرضة لضوء الشمس في السحابة، اقرب منطقة معرضة لضوء الشمس في السحابة. تعالوا بقى كده ننتقل لمكان تاني اهو. زود الابيض، بس خلي بالك ايدك تكون خفيفة في ضرباتها وانت نازل لتحت. هي الصنعة كلها هنا في انك انت وانت نازل لتحت او رايح لعمق السحابة ايدك بقى ضربة الفرشة هنا بتختلف. ركز كده اهو، بص هنا بأسس، دي سحابة هنا من ناحية اليمين لكن هي في المقدمة وقريبة قوي عن السحاب ده كله، فهبدأ انورها كده من فوق. دي المناطق اللي هي ممكن يبقى فيها ضوء شديد اهي، دي اعلى منطقة في السحابة، وبالتالي بزود لها الابيض اهو. عايز اخليها كده التأثيرات بتاعتها والتباين فيها يظهر اكتر زي ما انت شايف اهو. بص، وباخد منها وباخد من اللون اللي في الفرشة اللي باقي معايا من الابيض ده بيبدأ يخف سنة، وتروح بقى تفرش بقية جسم السحابة اهو. رجعنا تاني بقى ناحية الشمال هناك وقربت لك الكاميرا قوي. المنطقة دي بظهر لك فيها شعاع الشمس، اللي مش شايف شعاع الشمس لحد دلوقتي يبقى عنده مشكلة في احساسه بالفرشة. بص بعينك وعيش وركز اهو. القمم انا قربت لك الكاميرا عشان اظهر لك القمم هنا بتاعت السحابة اللي هي معرضة للضوء اكتر. بص ازاي ضرباتك تكون سريعة ومن اعلى لاسفل. هنا الضربات معظمها في اتجاه واحد في كل منطقة انت شغال فيها لان الضوء جاي من اتجاه واحد. طبعا هنا احنا بنوقفكم على رجليكم كمبتدئين في الرسم، انك انت ازاي تشتغل صح وتاخد المعلومة بشكل بسيط يعني اه. هنزل لتحت كده في عمق السحابة، اخف ايدي خالص اه، وما زلت محافظ على المنطقة الموف اللي هي اسفل، اللي هي قريبة من خط الافق هناك، لان ده يعني يعتبر اساس السحابة كلها. شوف ازاي القمم بدأت تظهر. كل ما اللون بقى بيبدأ يجف معاك تقدر تدخل في اماكن الضوء الشديد، ولو ركزت بعينك قوي مع ضربة الفرشة في اللون الابيض هتجد ان هو سبحان الله كأن في شعاع شمس ظاهر في هذه المنطقة اهو. ببعد كده بعيد وادخل سنة سنة، ابعد باللون الابيض ده من على اعلى حتة في السحابة، ولازم عينك تبقى شايفة ده وايدك حاسة بده وفرشتك شغالة بشكل يعني احترافي. ركز وربنا معاك وان شاء الله تطلع من الفيديو باستفادة قوية.
نبدأ بقى نرسم جبل مثلا، هنقول هنرسم الجبل ازاي، وده هيكون ليه فيديو خاص طبعا بيه. بجيب اللون الموف واضيف عليه سنة اسود بهذا الشكل. هنختصر طبعا المساحة اللي جاية من الفيديو، لان انا كان هدفي كله اقول لك ازاي ترسم سحاب قوي. اهو شغلنا مثلا القمم بتاع الجبل بهذا الشكل، وبالسكينة او بالفرشاة، وبتبدأ توزع بعض الاضاءات في الجبل. وهنسرع المنطقة اللي جاية دي ان شاء الله، علشان الفيديو ما يكونش طويل على حضراتكم، لان هو موضوع الفيديو النهاردة ازاي ارسم السحاب. ولكن انا هنا بقول لك تقدر تكمل على هذا لحد هنا كده، تقدر انت تكمل المنظر الطبيعي بتاعك. درس اليوم درس مهم جدا للمبتدئين، وسواء شغال بزيت او شغال باكريليك. اهو زي ما حضرتك شايف في الصورة، انا هنا بس بوقفك على رجلك ازاي تشتغل منظر طبيعي، لكن مش هو الموضوع بتاعنا. موضوعنا ازاي نرسم السحاب القوي اللي هو خلف هذا الجبل زي ما حضرتك شايف في الصورة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجب حضراتكم. الجبل هنا فيه شغل جميل جدا بالسكينة بتقطع، اللي هي السكينة المقشوطة بتقطع اهو. بص لاحظ المنطقة دي، شوف ازاي بتوزع بيها الظل وتوزع بيها الضوء في نفس الوقت اهو. ركز كده الضوء هيبقى ضارب فين اهو، دي مناطق ضوء. بدأ الجبل يتجسم معاك. المنطقة دي جميلة جدا، شوف الضوء ضرب فين. كل ده بيجي بالسكينة سهل جدا. هنشرح له، هنخصص ليه فيديو ان شاء الله ازاي نرسم ازاي الجبال، وازاي نوزع الاضاءة بتاعتها بالشكل الجميل ده ونقسمها. اهم شيء حضراتكم معانا دائما بالدعم. ما تنسوش لايك اسفل الفيديو دعما لنا كي نستمر، وكمان اشتراك في القناة. لو حضراتكم اول مرة تزورونا في القناة، يسعدني اشتراككم في القناة وتفعيلكم لزر الجرس. ضروري جدا نفعل زر الجرس علشان يصلنا اشعار بان في فيديو جديد نزل. هنا بتعمل شكل ضبابي كده ما بين الابيض والازرق اسفل الجبل على طول، يعني كأنه جسم الجبل نفسه. وتقدر تحط بعض الاشجار اللي هي اشجار زي اشجار الصنوبر اهي. الاشجار الطويله المرتفعه دي بتترسم بالشكل ده، وتبدا توزع مجموعه من الاشجار بالشكل ده. يبدا يكتمل معاك منظر طبيعي جميل جدا. تقدر تنزل شلال مياه، تقدر تعمل بحيره. كل ده انت تقدر تعمله. اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.